يلا كلام النت، بكلام النت رح نشوف فيديو لفنانة، مش فنانة، ممثلة لبنانية موهوبة كتير، عندها موهبة التقليد. فيديو انتشر كتير كتير على مواقع التواصل الاجتماعي وعنده views كتير. من بعد الفيديو ما نشوفه رح نستقبل معنا باستوديو بونيتا سعادة. ليك عن جد يعني انا ما بعرف شو بدي اقول لك، انه انا بستغرب من هالشي بصراحة. اكثر الاوقات اللي مضيها في البيت مع اولادي وزوجي. اقول لك كلمتين مش حكترهم. بونيتا سعادة، اهلا وسهلا فيكي بلا هون وبس لليلة. شفنا الفيديو، عندك موهبة التقليد. مش كثير البنات اللبنانيات او الممثلات عندهم موهبة التقليد. في، بس انا اكثر عم بميل لانه مثلا بقعد وبعمل حكي interview، يعني مثل interview، وبزيد بحط نهفه وكل مرة شيء تما اكون اني مكررة حالي. في صبايا بقلدوا بطريقة كاريكاتير، وفي صبايا بقلدوا الفنانين بالغنى. بونيتا سعادة، اليوم رح تخضعي ل test لهون وبس قدام العالم. رح نفرجيهم، رح اقول لك كاركترات ورح نعملهم ورا بعض كانه medley كاركترات. شو رايك؟ ايه يلا اكيد. حاضره؟ ان شاء الله يحبوا الناس. رح نبلش بالفنانه احلام. احلام تمتاز عادة بصرف المصاري، وهون جمالي جمالي. شوف انا حلوة، شفت كرسي الجمال اللي عندي؟ شفتوا؟ شفتوا الجمال الخليجي؟ محلاك. ليك هذا الكارت والله امانه، منين جبته؟ هذا من الشنطة. عيب، انا ليك ما ابغي اكون show off للناس، عيب حرام. يعني هذا 3 مليون بس حجمه، لكن عندي 2 غيرهم. يعني بس في ناس ما معها تاكل، يعني عيب عيب ان احنا نتباهى بمجوهراتنا وملابسنا. لا مبينة ما عم تتباهى يعني. ايه لا 3 مليون يعني ولا شيء. ال lady مادونا. ال lady مادونا هيك بتقول ال lady حاف، في عندك 7 ألقاب حافظتهم ورح اقولهم لهالشباب. lady مادونا، دونا مادونا، ال icon، ملكة جمال النجوم، وملكة الأناقة، ومادونا كمان ملكة جمال السينما، وأجمل وجه تلفزيوني. بس لأنه ما معنا وقت كثير للحلقة رح تخلص. الاستعراض بالوطن العربي. إذا ما عريش مادونا شو بتقول؟ هيدي الريش لإلي، وهيداك لو بتشكوا براسكم ريش بهالبلد ما رح يجي رئيس. فرجيني هالباربي الحلوة هيدي، هيك لشوف ليكو جمالي. هيدول التياب بحب وجه تحية لفؤاد سركيس. وهيدي الباربي هي مادونا وهي الأصلية. ليكو هاي بتفرشخ وبتعلي وكل شيء، مش مثل اليوم. اليوم صاروا تقليد. ايه هاي مادونا. ليك انه بصراحة يعني صحيح لابسة اسود، عم بينتقدوني كثير lately على ال social media، انه شو ما بلبس شو بعمل، انه عم دك حقهم من عرق جبيني، يعني غاليين وبدي البس اسود، بعدين شوي كمان بخبوا، عرفت؟ يعني خلص انه بدي ضلهم يحكوا يعني. طيب خلص شو بدك بالاسود؟ حطي شرشف ابيض عليك. يا الله عن جد ما اهضمك هشام، بتعرف رح ارجع على الشرشف انه ارخص. لا بس عيدي لي بتحكي لحالها. انا عم انتك مصاري بلوى يعني. بس بشرفك بعد مرة، بس ثانية الضحكة، بس بعد مرة. عم نعملها عرفت rewind. ماجدة الرومي، ماجدة الرومي مشتركة ببرنامج نكت. ايه يعني مثل انا وياك الديو. ايه ايه. بدي اقول شغله، في نكتة بحبها كثير. مش معقول، مش معقول. في واحد هبيله بده يعمل عملية انتحارية، قام عمل بروفا قبل بنهار. كثير حلوة هيدي النكتة، يعني وين ما بكون بخبرها. جوال حاتم، بس مشان تعرفي تلعبي دور جوال حاتم راح اعطيكي ضفير. لا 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 هشام، هولي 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 9 هشام. لا انا بحب ال10 ضفير، ليكو شوفوا. لا بدي اروح هشام خلص. اخذ المخرج، اخذ scoop. شو؟ اخذ scoop. ميريام كلينك عم تعمل نشرة طقس. بدنا pink. شو بدك؟ pink. Please غيرونا استوديو لل pink لانه ميريام كلينك. شو توقفي؟ اكيد بدي اوقف. اول شيء انه بدي بس شوفه هيك مش تشوبه. تزيح sorry انا. OK بس انا بدي اقدم الطقس على طريقتي. OK؟ OK. بدي اقول الطقس بجيان، بالزعرور، بزيتونة بي، بس هو مش معاطي، هو مش ما بيهمني، ما بيهمني هشام، من هول محلات نحن بنروحهم، نحن بنعمل shopping هونيك. وكمان في شغله، شو كان بدي اقول؟ لكن بدك اقول بزيزة وفرشخنا هالمناطق ما بحبهم. طيب وفاء الكيلاني. بص أنا حدي لك وقت عشان تفكر وتقولي مين الفنان أو الفنانة اللي أنت حابب تعمل حوار أو معاها اللي جذبتك أكتر. فاتن حمامة مشان نضل بالمصري. احنا النهارده في شهر فبراير، واللي ما يعرفش ان انا بتكلم فرنساوي على فكرة. الشهر ده شهر حب، لكن كل مكان بروح له بلاقي الرجالة حتى خاتم، بس مش بتشتري لزوجتهم، دول بيشتروا لعشيقتهم ولصاحبتهم، معرفش ليه. طيب اذا حملتك هيدي الصورة الجنرال عون والدكتور جعجع قلت لك ست ريدا جعجع، يعني هالصورة هي عزيزة على قلبي وعلى قلب كل المواطنين اللبنانيين، وهيدا شعار الحب الحقيقي اللي مش مثل الشباب والصبايا اليوم. نحن بنعرف انه ما في حب حقيقي مثلهم لهالزعماء. هيدي كانت الموهوبة جدا بونيتا سعادة. بونيتا عندك كل المقومات تكوني نجمة كوميديا. بدي اخذ اول break بحلقة الليلة وبنرجع.